شكون هذا؟ هذا الاستاذ ديالي. وسبحان الله العظيم، شحال هذه من عام وانا كنتمنى نتلاقاه، مني قريت لعندو ما وليت شفتو، ونزال نسلم عليه. اهلا استاذ، كي داير؟ بخير؟ لاباس ولدي، الحمد لله، ولكن اسمح لي ولدي، انا ما عقلتش عليك. وعرفتك استاذ، ما عقلتيش عليا. انا راه واحد من التلاميذ ديالك اللي قريت عندك في مدرسه الشارع. اياه ولدي، عندك الحق، ولكن ولدي انا قريت في الشارع واحد وفي الشارع جوج، انت اين مدرسه قريتي عندي فيها؟ لا، انا استاذ قريتيني في الشارع واحد. اياه ولدي، ولكن ولدي راه دازو عندي بزاف ديال التلاميذ، شحال قدني نعقل، يمكن لك ولدي تعقلنيش من مستوى. انا قريتيني في المستوى الخامس استاذ، وبليماره في الطابق الثاني. وعطاك الله الصحة ولدي، والله الا عندك الذاكرة ناضيه. وعرفتي انا ولدي الخامس ابتدائي وراه قريت فيه تقريبا شي 8 سنين ولدي، يمكن لك تقول لي من سنة؟ واش غادي نقول لك استاذ، السنة راني ما ثابتش عليها، ولكن ما بين 2003 و 2004. والله الا عطاك الله الصحة ولدي، 21 عام داز ومازال عاقل عليا. وقول لي بعدا ولدي، شنو درتي في حياتك؟ واش غادي نقول لك استاذ، انا راه ما ساعدتنيش الظروف باش نكمل القراية ديالي، ولكن راني درت بالنصيحة ديالك وخرجت خدمت على راسي، والحمد لله دابا عندي شركة وخدامين معايا بزاف ديال الناس، وهادشي كامل بفضل الله وفضلك استاذ والنصائح اللي كنتي كتعطينا. والله الا فرحتينا ولدي، واش شتي انا وراني كنفرح فاش كنشوف شي واحد من التلاميذ ديالي اللي قراو عندي خدم على راسو ووصل ولدي داك الشيء اللي ما وصلناش عليه حنايا، لان القراية ولدي راه ماشي من الضروري تكمل قرايتك، راه كاين اللي كيقرا واخا كيخرج من المدرسة ولكن كيوعى ولدي مع الوقت وكيوصل لهذوك الحوايج اللي ربما ما يوصلوش داك اللي يقرا. وسبحان الله العظيم استاذ، هضرتك مازال هي هضرتك. وقول لي يا استاذ، مازال كتقري ولا ساليتي؟ واش غنقول لك ولدي، انا مازال كنقري، ولكن دابا راه ولات عندي مؤسسة خاصة ديالي. ها انت وها la carte visite ديالي، عندك شي وليدات صيفطهم من عندي يقراو. ايا استاذ، والله الا لا شرف لي يقراو وليداتي عندك. وشوف استاذ، تهلا ليا في راسك، انا مشيت وضروري غادي نوليو نشوفك في ساعة الخير ان شاء الله، ونتقهواو ان شاء الله. ان شاء الله ليا في راسك. ان شاء الله ولدي، مرحبا بك ولدي في اي ساعة.